انت بنية، ليش تريدين تموتين؟ ليش تريدين تتخلصين من هاي الدنيا؟ رب العالمين خلالك وجود، وللعلم هذا الوجود لازم انت تحمدين ربك ملايين السنين. ليش؟ لان خلالك وجود بهاي الدنيا. صح احنا كلنا متفقين على هاي الدنيا عبارة عن ضوجة ووهم، بس انت ليش تسوي لك شيء خطأ؟ هاي هي انتهى الوقت. لا وقتي كل احنا متفقين، احنا مو معصومين. رجعي لله بالصلاة وقولي له ربي سامحني وبعد ما اريد اسويها، او هنا رب العالمين راح يسامحك وراح ينطيك شيء مهم بحياتك. راح كل الافكار مالت الموت، افكار مال الاشياء اللي تكون اذيه لك كلها راح تروح بسبب دعائك. رب العالمين ترى غفور رحيم. okay، فاتمنى ترجعين باسرع وقت. okay.